سلام، مرحبا بالجميع، مرحبا بكم في عالمكم، عالم دعدوعة. جبتكم تحويسة، يعني ما تلاقيتش مع sorry لكن وحدي جبتكم في تحويسة الميسوني كما كنت وعدتكم. يعني هذا وين دخلت، هذا وين الواحد قال بسم الله. المحل الاول هذا يعني جينا كش ما نشوفو حبيت يعني نفرجكم معايا. Voilà، عنده حوايج شابين بزاف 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 بزاف. Voilà، ب les prix وكلش. Voilà، يعني حنصور لكم واش نقدر parce que على بالكم يكونوا الناس نحب n'éviter، c'est pour ça. Voilà voilà، مازلنا في نفس المحل يعني. Voilà، في ميسوني، المحل هذا في ميسوني، اللي يحب ياخذ فكرة. واكيد كيما نهار درت لكم كي رحت للكارفور، الا كاش ما شريت يعني ما على باليش، ما جيتش يعني بنيه باش ماشي عنديش حاجة يعني معينة في راسي، قلت يعني كاش ما تعجبني حاجة، الا كاش ما شريت حنشاركها معاكم اكيد. Voilà اعزائي، نوصلوا الجولة ديالنا. راني هنا في محل يبيع الاواني، بصح شنو روعه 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 ما شاء الله. ان شاء الله يبانوا لكم les prix والصورة راهي واضحة. Voilà ما شاء الله روعه. Voilà les cloches شابين هاي لك روعه ما شاء الله. فيه انا هاد les trucs هادو على بالكم نموت عليهم، نموت على les trucs هادو. Voilà كيما قلت لكم قبيل، الا كاش ما شريت اكيد حنشارككم مشترياتي بطبيعة الحال. واو هكذا نزيدو يعني ندورو من côté هذا. Voilà comme ça. الى ننزل بالصورة معذرة، اخذ الصور يعني والتسجيل ماشي من اختصاصي، من اختصاص الاخت ديالي. قلت لكم راني هنا دوكا وحدي. Voilà هذا madame. Voilà هذا يهبل ما شاء الله روعه. هذا service هذا ما شاء الله. هذا سمح تفضلي. Voilà حبيت تاني برك ناخذكم صور لهاد les boîtes اللي كيما شريت، هادوك اللي درت بيهم، سمحيلي مدام، اللي درت بيهم الهدية اللي وريتها لكم، لكن هادو يعني كبار عليهم وشابين روعه. عجبوني هادو احسن، لو كان كنت ما شريتش لو كان ديت هادو، ما عجبوني هادو احسن. Même les prix تاعهم raisonnables روعه. شوفوا يعني قلت لكم العدة تلقاوهم لعدة استعمالات، يصلحوا لعدة استعمالات. Même في ال bleu بزاف شابه عجبتني، تاع ديري فيهم شمعة تحت وهذيك. Voilà، هاوليك ديروا تخبوا فيهم، يعني قدكم عده استعمالات. Voilà، يعني نحاولوا n'éviter ما ناخذوش صور تاع الناس، n'éviter اكيد. واو، voilà، ما شاء الله، يعني هايليك، voilà، روعة روعة روعة. شوفوا يعني الجمال. روعة. Voilà، هاي اللي كان فتحتها هكذا. Voilà، تفضلي مدام. لا اسمحوا لي. روعة ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، روعة. Voilà، عجبتني انا هذه. نقول لكم les prix raisonnables، يعني لقيتهم استر. Voilà، pardon، هايليك. شحيحة هذه الحصالة. انا يعني قدام هاد الاشياء الجميلة هذه، سمحوا لي قلبي ضعيف جدا امامهم. روعه ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. يعني باش ما ناخذ معذرة على ازعاج الصورة، قلت لكم راني n'éviter في الناس، يعني باش ما نصورش الناس، c'est pour ça الصورة حتجيكم مهزوزة شوية. قلت voilà، شوفوا شوفوا جمالهم، رائعين جدا. هذه عندي وحده في المنزل عندي، شوفوا جمالهم. يا شوفوا voilà، روعة. موديل هذا شحال دار؟ D'accord، بزاف شباب هذا يهبل. Voilà، شوفوا هذا شحال يدير هنا. Très bien madame، تفضلي je sens. هادو تاني بزاف شابين، بزاف بزاف بزاف. هادو ما تاع المكسرات، يتحطوا مع لاتاي. Voilà، ومن بعد غير تسخن هذيك la très bien. و la cire هذه اللي هنا ديريها مساج وديريها هكا. Voilà، يعني من قبيلة كنت نصور لكم وما على باليش كاين حوايج الا عرفتوهم ولا ما عرفتوهمش. يعني حتى كي سقساتني سيده باش نتبهت قلت بلاني نصور بلا ما نقول لكم. يعني كل حاجة كيما هادوما مثلا كي سقساتني عليهم est-ce que عرفتوهم لواش، هادوما تاع la cire هاي لك هنايا. يعني كل ما تخلص لكم هذه تلقاوهم disponibles تشروها. وهنايا تحطوا هذيك الشمعة ديالكم، le fait تشعل الشمعة تسخن هنايا تبدا تسيح لكم، تطلق هي. هادو تاع la cire. واني نهضر بالعقل سمحوا لي parce que الناس راه هنا بزاف، c'est pour ça. Même هادوما الكبار même نفس الاستعمال، هادوما اللي راهم في الصوره. Voilà من اشكال les boîtes العلب يعني اللي قلت لكم عليهم. ما كاش غير هادوك اللي شريت انا، ماشي هادوما الدائريه اللي وريت لكم. كاين يعني تفضلي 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 اسمع تفضلي. كاين même هادوما ال carrés هاليك بالاسعار ديالهم. يعني قلت لكم عده استعمالات، يهبلوا يهبلوا يهبلوا. Voilà هايليك. Voilà اعزائي، مواصلة للجوله ديالنا. يعني ما قدرتش نصور لكم الكثير لانه الناس يعني متواجدين بكثرة. حبيت يعني برك نركز لكم، معذرة، نركز لكم على la robe هذه وال gilet، عجبوني يعني بزاف بزاف بزاف. Mais مانيش حابة في la couleur هذه، ما على باليش الا شريتهم اكيد حنوري لكم. قلت لكم المشتريات في ال marron شباب. Voilà هايليك les prix تاعو 280 raisonnable. Voilà هذا le gilet و la robe هايليك 320. La robe بزاف déjà لقيت البائعه اللي تبيع هنا لبستهم، زادوا فيها النص الله يبارك، جوها روعه روعه روعه. لابسه la robe زايدة gilet هذا قلت لكم ان شاء الله. هادو ما يعني اللي عجبوني. Sinon هايليك prix voilà c'est tout. يعني في هذا المحل عجبتني هذيك la robe وال gilet. نكملوا الجولة ديالنا. Voilà اعزائي، اخر يعني ما نختم به هاد الجولة الصغيرة في المحل، محل احذية. واش نقول لكم، قلت لكم يعني الا كاش ما شريت حنشارك معكم مشترياتي، لكن apparemment خلصت الجولة بلا ما شريت والو. للاسف tellement عجبوني حوايج بزاف ما شريت والو. لهذا نقول لكم يعني ما كان حتى vlog في العطلة لان الناس تكون الله يبارك بكثرة. لهذا يعني ما نقدرش يعني نصور ويبانوا الناس، يبانوا المواطنين بدون اخذ اذنهم، يعني ما نقدرش. لهذا نقول لكم في العطلة ما كان حتى vlog. ان شاء الله كي نلقى فرصة واحدة اخرى ونروح بلاصة هاني نديكم معايا. Sinon هكذا نقول لكم نختموا الجولة ديالنا. ان شاء الله ال vlog هذا يكون عجبكم، والى اللقاء في الفيديو اللاحق. سلام.